السلام عليكم ورحمة الله. الموقع صوت العقب تي في. الكتاب المعجزات القرآنية. الدرس التأثر بلامارك. كيف يمكن بسم الله الرحمن الرحيم كيف يمكن حصول هذه التغيرات الملائمة؟ حاول داروين الإجابة عن هذا السؤال انطلاقا من المفاهيم البدائية للعلم في عصره، ووفقا لما كان يراه العالم البيولوجي الفرنسي لامارك الذي عاش قبل داروين، فإن الكائنات الحية تورث السمات التي اكتسبتها إلى الأجيال اللاحقة. هكذا قال لامارك. وهذه السمات التي تراكمت من جيل إلى آخر تؤدي إلى نشوء نوع أو فصيلة جديدة. فمثلا يرى لامارك أن الزرافات تطورت من الظبيان التي كانت تعاني خلال محاولتها أكل أوراق الأشجار في أغصان الشجرات الباسقة، فطالت أعناقها جيلا بعد جيل. وصار داروين على نهج لامارك فأعطى أمثلة مشابهة. ففي كتابه أصل الأنواع يقول داروين أن بعد الدبيبية التي كانت تنزل إلى الماء تحولت مع مرور الزمن إلى حيتان، ولكن قوانين الوراثة التي اكتشفها مانديل والتي أثبتها علم الجينات الذي ازدهر في القرن العشرين محت أسطورة السمات المكتسبة التي تورث إلى الأجيال المتعاقبة. وبهذا سقطت فرضية الانتقاء الطبيعي كآلية من آليات التطور في نظرية الداروينية. فإن التركيبة المعقدة للحياة هي أحد الحقائق التي تبطل نظرية التطور. وجزئيات الحمض النووي الموجودة في نواة خلايا الكائنات الحية هي مثال على ذلك. فالحمض النووي هو نوع من أنواع بنوك المعلومات مكون من ترتيب 4 جزيئيات في أنساخ مختلفة. وبنك المعلومات هذه يحتوي على شفرة السمات الفيزيائية للكائنات الحية. وإذا قدرت للمعلومات التي يحملها الحمض النووي البشري أن تكتب فلسوف ينتج عنها ما يقارب 900 مجلد. وطبعا فإن هذه المعلومات تدخل مفهوم الصدفة. والسلام عليكم ورحمة الله.